سلام حبوباتي، صحة شريبتكم. Donc جيتكم ب ma routine، واول حاجة نديرها في ma routine هي نوض نتسحر. ما نقدرش نصور لكم السحور، mais نبدا نصور لكم ma journée. Donc et oui، نبدا نخمل بيتي، نبدا بالاعمال الشاقة كل صباح كيما كاع البنات. انا الكبيرة وكاع الشغل تاع الدار عليا انايا، donc c'est obligé نوض، malgré que ما نوضش بكري، نوض جوايه 12 كي يكون ال week-end. كيما اليوم راني جمعه، donc نوض على 12، mais الايام الاخرى نوض على 8 parce que نقرا. كل صباح نروح نشوف فوكس اللي هو le chien تاعي. نديكم معايا فوكس. بعد ما جيت من عند فوكس نغسل يديا ونكمل شغل. Après ما نكمل شغل تاع كاع الدار نقعد شوية نكونيكتي، نتفرج تلفزيون، نضرب ساعة وانا قاعدة. ودوكا جا الوقت نلبسو الطابليه ونشطارو. Donc ديك القعدة اللي قعدت فيها ونتكسل ونريبوندي على les messages تاعكم ونكون قاعدة نخمم انا ماما واش نديرو فطور. Donc كيما اليوم خممنا نديرو les chaussons، دوكا راني ندير فيهم، يد منا يد ملهي مع ماما نجيبو نهار في الكوزينة. ايه هذا مكان كيما قال البنات. بزاف بنات قالوا لي ديرنا les vidéos ف la chaîne تاعك على الطياب et tout. سمحوني les filles، mais vraiment ما عنديش الوقت. هاد la routine صورتها بالجمعة و je sais pas même pas وقتاش راح نهبطها، لا غالب الوقت يعني مع les examens مع الرحلة et tout، donc سمحوا لي les filles. Donc كيما قلت لكم نبدا في الكوزينة، كيما دوكا راني ندير لهم في ال dessert. حبيت ندير cake normal ب chocolat parce que عندنا صغار بزاف يحبوا الشوكولا. شوكولا لازم تكون في الدار، يموتوا عليها، donc قلت ندير لهم خاطرهم. واش راكم ديروا؟ انيس دير bye، زينو قول bye. Bye. شكون يهدي؟ Et oui، donc موراها نروح نصلي صلاتي، نروح نصلي العصر. ما حبيتش نصور لقطة تاع كيفاش نصلي parce que ما عنديش النفحه هذيك تاع نصلي وكاميرا مقابلتني، même القران ما قدرتش نقراه وكاميرا مقابلتني، donc سمحوا لي. Donc مور الصلاة ناخذ break، نتفرج شوية تلفزيون باش نعاود ندخل الكوزينة وما نخرجش منها. Donc voilà. Et oui et oui، عاودنا ولينا الكوزينة. Donc انا les filles ما نكذبش عليكم، ماشي toujours هاد la routine تاعي، ماشي toujours ندخل الكوزينة. ساعات نجي من قرايه نلقى ماما دارت كلشي، mais في ال week-end لما نقراش ندخل. Donc زيد ناخد break صغير مع la famille et tout، surtout الجمعة عندنا يوم تطوعي عالمي في دارنا، نغسلو كاع مع بعضنا la cour. Donc انا مانيش في هاد القائمة، انا في قائمة la cuisine، mais خاوتي و mes cousins اللي راهم هنايا يبداو يعاونوا يد في اليد، وهذيك هي. Alors بعدا نبدا نوجد الطابله كيما راكم تشوفوا، كيما كاع البنات يديروا. Et bien sûr سنيوة القهوة لازم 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 مور الفطور، sinon نهبل. نبداو نفطروا. سمحوا لي على المناظر الخلابه اللي راهم ملهيهم دايرين رايهم، ما حبيتش نحيي هاد اللقطات. Donc انا في كاع رمضان j'adore هاد ال moment لمة العائلة نقعدو كاع كيف كيف. سمحوا لي ما قدرتش نصور اللقطة تاع شقال الفطر parce que vraiment تصوار بالحجاب vrai شوية واعر، parce que كل تحريكه بقيمتها، واول مرة نصور وانا بالحجاب وجاتني vrai صعيبة، ما نعرفش نخدم به. Donc voilà، من روايح تاع الماكلة وغسيل الماعن لازم ندي دوش. Coucou البنات، donc بعد العمل الشاق، بعد الطياب وغسيل الماعن ومنا، donc جا الوقت انه نحوسو. راني خارجه مع l'équipe، mes cousins et tout، donc j'espère تاميزيو معنا. C'est parti. Les filles، profitez-vous في رمضان الا تخرجوا شويه. هذا خويا بالمناسبة. Donc الا تخرجوا شوية تحوسوا تنحوا على بالكم. Donc voilà، قعدوا معانا. Coupez coupez. هاي صاحبي دارها بلا كونسيس. Donc حبوباتي، كان هذا هو la routine تاعي. J'espère يكون عجبكم، ما يكون ما تقلتش عليكم بزاف. Donc من هنايا نحب نقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم، تهلاو لي في رواحكم، نحبكم بزاف و bye.